السلام عليكم والنبي يا ربع، والله العظيم اكلت راسي بالقران، مو صوت شيء، والقران الفيديو كامل وانا جاهز من عندي بالقران، بس فاطمة القناة مالتها، مو هو الفيديو هذا بقناه فاطمة اليوم المفروض، بس مشكلة يعني شو اسوي بقناه فاطمة، يعني مو انا مو بيدي، يعني لو انا بالمانيا كان رحت لهم وشلت فاطمة من شعرها وقلت لها جيب الآية، بس انا مو بالمانيا، يعني شو اسوي لها؟ وعليكم السلام والرحمة حبيبي. ذكر لما كانت تحكي لي، عارفة انك بتموت بتفاصيلي، تفاصيلي شنو هنا هنا بالضبط، شنو هالطقعة؟ أيامكم أنساها. عليكم السلام. أميرة مو بالبيت، ما أقدر أساعدها. أنت وين عايش؟ بشقتي بغوسيا. خيخ أنا يمنا وين وانقضينا، راحت بغمضة عين يا محلى ذكرى. محمد قد تحب ذيك البنية؟ ما أحبه، ما أحبه. أيامنا وين وانقضينا، دقيقة خل نشوف أحد بغمضة. شو عجب اليوم فتح بث؟ مو لأنه الفيديو ما نزل، أنا ضربت بوري مو بسببي، فأنا حبيت أعوضكم من يمي بالعباس. اي والله العظيم. دقيقة ثواني خل أشوف موجود. خل اشوف جيلوف بالاستوديو لو مو بالاستوديو، لانه جاب اغراض جديدة اريد اشوفهن. حمود شبيك، شبيك شارد، شارد شارد من منو؟ قاعد بامان الله ببيتي، وين شارد؟ يا ربع وجه البث من هنا هيك، اريد اشوف الشباب الطيب اللي بعد اللي يجون. هذا شايفين هذا السهم، هذا مال التوجيه، دوسوا عليه وكل جماعتكم على الساعة كل الشباب الطيبة تجي. هسه يلا 1 من لا خلاص 3 1 2 3 شدوا الهمه. المهم صديق التيك توك ايش وقت نسوي عمل سوا؟ حبيبي دا انتظرك فدوى قلبك تخلص السفر مالتك ابو ضراغيم، تخلص السفر مالتك وتجي، لازم ضروري مقطع يعني لازم، لانه حياتنا بخطر. ضرغاتي الله العظيم. دوس على السم هسه شنو اللي نصيح؟ الفلتر مو حلو، خلينا نغيره والنبي. حط هذا طبيعي، هذا طبيعي بدون سوالف. انقضينا عاد بغمضة عين يوم على ذكرى. اقرا تعليقي، ما اعرف اقرا. شارك والكعبة كفو يا رب. هذا حب يوصل 10,000، يعني هذا الرقم اللي حب يوصل 10,000، ما اعرف ليش، يعني انا متعود. فهاي من هنا كثرونا اياها يعني هاي من هاي كلهم كثروهن. وين جلوف؟ ما موجود. وين جلوف؟ كتب هذا تساقط الادب سز. اي والنبي هي انا وين ولقيناها. اذا شفت تعليق يقول صارت نضحك. يا حبي حبي شلونك حبي؟ دروح شو اخبارك؟ مشتاقين. جايب غراض وما تشوفني دروح. لك والله حبي. اي باعوا من يقول لك والله حبي وراها كذبه يعني. لا مو كذبه، مو كذبه، لك استلموا اول ما فتت يلا سووا هاي ما اعرف شنو، عبالي نريد نسجل شيء اليوم. قلت لهم خابروني يعني. المهم. ظليت اسوي بالغراض لحد ما اشتغلن وما كمل. باكر نكمل، فباكر اخابرك منك اشوفك يا وقت بطل كذي بتي. لك حبانه كذب مو عيب. انت اول ما اخترعت كذب، والله نبي نوح اخترع السفينة وانت اخترعت الكذب. ابوي السلام عليكم. وعليكم السلام. شو اليوم مشتغلني شكو؟ ذكرني. Hi guys، شلونكم؟ شو اخباركم؟ يلا طبعا منورنا ونورينا، هاي سوالف شغلات. فداوي. عندك هنا انا علاوي على قولة الفدوة فداوي. حبيبي. وين؟ والله. علاوي. 79. تذكرت الحديث مال اول بارحه. ياو، لا لا تعيده، لا تعيده. باو علاوي، خليني اقول لك شغلتين. شغله لازم تغير من طبيعتك. اغير من طبيعتي، تدلل من عيوني، تفضل. شو بس الساعة؟ شنو هي؟ غير تعاند شويه، تعاندني شويه، تقول لي لا لازم واحد يبقى على اي غير طبيعته. اسمع رايك بلكي تفيدني. بيش ايش وقت فتك انا راح ملي الكعبه. ما هو بلكي، دا اقول لك بلكي، اقول لك بلكي. إيه. سولف، جبتوا غراض؟ والله حبي جبنا مايكروفون. والله. انا حماتي وقف وحده وحده، شلون؟ إيه. جبت مايكروفون النويمان. مايكروفون نويمان. إيه. وجبنا شحن. شنو؟ شحن راح. المهم وجبنا سماعات اثنين ادم. سماعات اثنين، ايه. بعد جبنا جبنا المهم بعد. إيه يعني ولابتوب و شو اسمه كارت صوت. لابتوب شو يسوون به؟ سماعات وكارت صوت مو اثنين عندك؟ ايفون. هذا مال البيت واحد. Okay، لابتوب شو يسوي به؟ ليش تسجل؟ غير باللابتوب؟ ها مو انت حاسب مال البيت إيه. بقي بالبيت. لا، انا ما اريد كله منك احبه، يعني كل شيء موجود هناك ما احتاج اخذ منه شيء، فعندنا اثنين صار، واحد هنا واحد هناك. يعني انا واحد هناك. إيه. واحد ما من هناك يجي ببالي هاي، من هنا انا يجي ببالي هاي، عرفت؟ سيمو شو وقت ترجع له؟ ها؟ سيمو شو وقت ترجع له؟ العلاية مو حلقة يعني بنش. إيه. ماكو قص ولا كوكات ولا سيمو شو وقت ليش ترجع له؟ الاحراجات حبي؟ ها؟ ساعد اسلم عليك، ليش الاحراجات؟ ليش تهرزني؟ شو وقت ترجع سيمو؟ غير نفسي، غير اعطيني جواب مقنع. اخ اخ منك يا اخي، عوف هاي السالفة. مبتسم بوجهي، اخ منك. سيمو حبيبتك شو وقت ترجع علي؟ وينها هي؟ شو ما يجاوب يا الربع؟ شو ما ادري يجاوب؟ وين هي. إيه. شو ما تدري وين هي؟ اخبراني؟ لك لا حبه، ما اعرف، خليها للوقت. والله. اصعدها؟ لا يا ابو بس. عليك انت، انا ابو كوستر. لا حبه، لكن موجود ما بيها حل، والله ما بيها حل. انا هسه مرتاح شوي، قبل شوي كنت تعبان، هسه مرتاح لين شفتك جاي احجاك، فلا تخرب الله. ال mood بربك. اكو عاد يجيبوا له حبيبتي يخرب ال mood يا مال الواتي. لا انت ما تعرف تصير هواي سوالف. مثل ايش؟ نتعارك ها؟ شكو بيا، قضينا عمرنا على نتعارك، اخر شيء حنيت. احنا راح يظل يفتر يفتر يفتر. لا يا معود اسولف. هي انت جاي يسجل ولا هم؟ انت طبيتوا جلدة ذهبنا وجهوا البيت. اسمعك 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 يا جلوف. يلا وصل. من هنا يلا. إيه، يجي منا. ايه. اي حب. بعد جلوف. شلونك؟ شو سويت اليوم؟ ما سويت؟ سولف لي. شلونك؟ شلونك؟ والله حبوا يجمعوا علي الشباب الطيبه. ايه. والله انا العظيم. شفت اليوم فيديو. اساس مصطفى عازمكم دفع، لا بالاخير. خلي ولي هذا العار، والله انه اكلكني لك بالقران، والقران لو شوفه شلون خابر ويتوسل، بس طلعوني اريد اطلع، شباب ضايج. بالقران انقارت ضايج عليه. جي عليه. ها؟ انقارت عليه. لا. قلت له يلا يا عمي جاي، خابرنا معلاوي ويانا على الخط، قال يلا انا لما اجي. والقى رحت، قال عازمكم، قلت له يلا نروح المطعم. راح المطعم قعدني، يا بطلب انت ايش تطلب؟ قال انا ما اطلب. هو من قال ما اطلب انا يعني وين تدفع؟ يعني نغزني مو طلعك. قلبي، انا نغزني قلبه قبل، قلت له اي والله اجى الاكل، نبي ياكل باكلي، يا المصيبه ياكل ينقش وياي، وصل الحساب، مو تدفعون شباب، مو تدفعون شباب، والكعبه. لك هذا مصطفى ما يبطل سوالفه. وين هو موجود؟ لكن اليوم بالبث. ايه اكيد موجود هو، مصطفى متابع 24 ساعه. قبل شوي نلعب ببجي. حبيبي. يا هذا هلا. كذاب، هذا كذاب، اقسم والله بالله. العظيم فقر. مصطفى، مصطفى، مو انت كفو؟ ها شنو هالسوالف؟ يا كفو. العباس خلصت فقر. حياتي اعزمهم، خلصت حياتي اعزم بيهم، لكن بحياتي ما عزموني. اعزمني ابن شنو ما يوم عزموني؟ قبل يومين انت يا محمد، انا اصدق بيك، اصدق بيك. قبل يومين انت عمي. وين؟ انت تدري بي انا، تدري بي يسمون اني خلينا نحلف بالقران، ولو انت ما تصدق بينا. باوع، قبل يومين انت وين كنت تدبج؟ وين كنت؟ منو عازمك؟ كان إيه، بعيد ميلاد محمد. خايب. هاي مو عزيمه، لك بابا هاي عزيمه. هذا عفو. جايب له هديه، جايب له هديه بنص مليون على مود كيكي، خايب شيء. والله قلقني بيه، وين يدلني؟ حتى حتى ما اقول لك فيه رجال. دلني دلني، واحتمال انه اصلا مواصلات، احتمال عاديات، ايش مدري ناني. محمد، رجع لي اياهن، انا قابل بيها، رجع لي اياهن. الهدية ما ترجع ولا تنباع. حبيبي، هذا الاصلي، هذا الاصلي، مو هذا، هذا الأصلي. اقول لك انا ايش خليني بلاد. وهذا الاصلي ياها جاب لك اياه، لو ما انا توصلك هيك هديه. اي عاد لو ما انت كان عندي غير صديق، تروح تسوي مفاجاة ترى غير صديق عادي. والعباس ما يصعد لك الميزانية من 100 دولار، لا. شلون؟ اقول لك هذا الصديق ما يصعد لك الميزانية هاي الصعده. ميزانية ايش؟ هيك ماكو شيء. غلس غلس. المهم، شلونك ابو الصوف؟ شو اخبارك؟ الحمد لله، انت شلونك؟ صار محمد ما يستلم. المهم. إيه. محمد بباله غير سوالف، محمد شغله غير شخص، غلس. صدق بجلوب، بما انه نعم. احنا محمد صالحت محمد واميره، شو نصالحك انت وسيمو؟ هلا والله، خلصت من واحد اجى الثاني. لا لا، حب لا تحرجونا على البث. باع، انا عندي شغل وعندي هاي، يعني تعرفون. ايه. ايه. ما بيهمك عامل جاميص. ابو الصوف، مو اشتغلك. لا، انت من عاد محترم. لا تخلي راسك براس الاغنية كلها بس ابو عجل بيكرم الله. عجبتني. انا ما راح احكي. لا بس كان والله، مو موجود. والله خطيه مقهوره. محمد دافع عني، ايش بيك يا دافع. يا لا تدافع عن ده، انت راك تتفص. لا، هو انا ما ردت. يتفص، لا ما راح يتفص، يتفص، لا ما يتفص. لا لا، ابو ساكت، انا ماخذ وضع استعداد. مظلومة وحبابه وطيوبه، يا عمي ارجعوا كافي، انا قلت. انا حاكي شيء؟ انا حاكي شيء؟ انا ما حاكي شيء، صح؟ لا لا، انا ما حاكي شيء. إيه. زي يقول لك ايش الاخبار؟ ايش اخر مرة شفت بيها سيمو وش وقت وبيا اغنية وش وقت؟ اخر مرة شفت، تدري تخليني اشبص مو؟ اخر مرة ما ادري بيا اغنية لا تخافين babe. واخر مرة شفتها نزلتها، لا اخر مره، اخر، لا يعني قصدي اخر مرة شفت الاغنية مالتها او سمعتها هسه، اخر مرة ايش وقت؟ يا اغنية منهم؟ اي اغنية من اغاني اليوم. والله حبالي من افوت على اليوتيوب تطلع قدامي، ما اعرف، يمكن لا خليت like، تدري. بالغلط تدوس على صورتها مو؟ لا، على قولة شو اسمه مصطفى، شوف الكلب مرة اسلم عليه اطلع. عندك بس رخيص وبلايمه. المهم guys، شلونكم؟ شو اخباركم؟ فهمني من اميره كيف. تعال انضم للجلسه، تعال اجيب لك علاوي، الدكتور علاوي. سمعت؟ ايش بيها زيغي؟ تعال علاوي بس ياك. ده تجي تذلني، كل شوي تذكرني. محمد، جت صاحبتك، جت اميره، صعدوها. يا اللي راح تربط. no، اميره مو بالبيت. لا شنو. والله. انت صار احمر وقلبه هيك رجف ويباوع يريد يشوف صديق. ايه لك يا اخي انت. احب تتفرع علي، الحمد لله والشكر، انا بيني وبين اميره الحمد لله شو الامور هاديه، مو مثلك انت اللي ترجف اذا طبت هسه. منورة سيمو، هيان هيان مصطفى من الاصفر. سيمو تعال، تصعدين؟ لا محمد، والله انزل. هاي سموها خطفة وجهي. سيمو ما موجودة، حجي خليني اشوف والله منها. انا عادي عندي. شلونك؟ اشوف قالب علينا حمود اليوم، ايش عجب؟ يابا ما قلب عليك دروح. زين، والسلام اللي ما رديته؟ السلام اللي ما رديته. سلم عليه. ايه. انت سلمت عليه. والله قلت لك حبيبي علاش هاي اعتذر حبيبي ابو سطيف. زين، شلون cute. من هو؟ شو اسوي شو اسوي؟ والله ما اعرف، هو حبي. وربي خجول ما ترى مني. هذا شوف. طافي التليفون، يلا ظل يدقي. يلا بنت. لا، شلون؟ لا، بالاغنيه مال كوكايين هو علاوي، كان علاوي المستوي يقول له يا دائما وانت ايش وقت صحيت حتى شو اسمه تصحى شلون؟ إيه. بالكوكايين شو يقول؟ لا، يقول انا ما جاي احس بشيء. ها ايه. الله يولد. يلا. نزل. قولها، ها؟ لا يا شلون؟ نزل. شنو؟ ما تنزل انت. لك خراب انه ما اعرف، لازم اخرج من البث بس اذا انزل. لا، هسه انا انزلك، راح اشحتك بشحته خرافيه. يلا يلا يلا. تفضل. يلا. شفت شلون؟ احنا هيك ايوه. كنا. حب بدربك، اني هم ما ترد، راح اشتغل بدربك تفرني. لا، اذيتني بهاي الحاله. اسمع. ها، ابقى يلا okay، وانت اذا نتفق كان يا من البداية، مو صاحبك. أبقى وياك ما تحرجني، okay. لا، ما عادلك، بس انا مو صاحب طويله، بس طلعت لانه خطيه اليوم الفيديو انعلس على اليوم، فقلت اعوضهم. اي اكيد، لازم حبه. والله العظيم. كفو انت، كفو انت بمواعيدك مضبوط. اتمنى المتابعين يستنون الفيديو الجديد على نار، لان حمودي المفاجآت اللي جايه كلش حلوه. هاي مني لك. عادي. شوف الفيديو ما ايش احكي يعني. والله انا ما ادري ايش احكي، المهم. يا ربع، هو احنا يا هيك زلمة. نصور فيديوهات، نفتح تصوير ونظل قاعدين هيك. زين، اقول لك حبه حمودي، خلينا نسوي لنا لعبه، شو اسمه، نجاوب على اسئله. صغير انت؟ سوينا لعبه؟ اي صغير، شنو نلعب؟ يلا. لا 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 لا، هاي اللقطه مال لوني كل شيء كل شيء اسالك. Guys، خلونا اسئله، بس شنو يعني، لا تكررون حتى نعرف نقرا. وقف يا ربع، توجيه، اصبع اصبعي. يلا يلا، توجيه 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 guys. Can't help you with that on Apple Watch. افتهمنا، لا تذليني. يعني كل ما تقول guys شو مني ما تصيح. ما هاي يذكر. موسيقى. ايه حبي. آه. والله جلاف، شيء جديدك راح ينزل ورا ال40 ان شاء الله؟ اكيد حبي، الشهر الجاي. هم على سيمو؟ لا لا، هذا العمل غير شيء، هذا تحدي، انا ما حد يتحداني، تعرفها انت. ايه، اللي تحداني هاي كل واحد. هاي استعراضات. كل واحد على كوكب الارض تتحدى بهاي الاغنيه والله. انا لو اكو تصويرها مال اغنيه تتحداني، تصويرها صار يبو صدق يتحدى، صدق يتحدى يعني بالنعم. Guys، هذا الكليب راح ينزل، وراه ينزل فيديو على اليوتيوب الكواليس، وهاي صورنا لكم كل شيء، يعني حتى مو بس اغنيه، راح يصير شيء كلش حلو. حضر نفسك امريكان. ايه، فشي والله حبي، وانت همت سوالفك الجايه همت لو زاويه يعني مفاجآت. خلص 40، ننتظر شوي، بعدين نبلش كله طربق بعد. Guys، الشهر الجاي راح شيء ورا شيء. اي والله، الا 200 بالشهر. حمس. حمس حمس. جيبه جيبه. إيه. اقول لك هذول ما ايش قد عمرك؟ انا عمري 25، 25 سنه، 25 للدمعه. Okay محمد، سؤالي لك، اوصف اميره بكلمه واحده اذا ممكن. متى نوصفها بكلمه؟ كلمه ونص. هذا دفترين والله. شو وقت تتزوجون انت واميره؟ إيه، بس لساني راد 3 اشياء والله. سؤال لك، وصف لنا سيمو بكلمه. بكلمه؟ إيه. نسيان اوصف لك اياها. احلى ايام وياك. هذا خلينا انا افكر. والله دا اسوي شيء، دا اسوي شيء. المهم، سيمو بكلمه. اي، اوصف سيمو بكلمه. يا نوع يعني الكلمه تريدها؟ يلا والله، يعني هيك يطالع على شوي بي Okay. توصف هاي. مو شويه. شنو مو شوي؟ هيك. ايه. يعني مو شوية بالزين لو بالمو زين؟ بكل شيء. لا. يعني انه شو اقول لك، يعني مو شيء سهل، فعادي. لا. جلال. أيوة. انت مو قلت لي انا هذا اللي جاب بالي، ما اعرف اذا باكر غير شيء ببالي، يعني هسه بالوقت الحالي هذا اللي ببالي. مو سهلة لو مو شوية هسه قرر اخذ هن واحد. الاثنين نفس الطريق حبي، كلها ترى نفس الدرب، انت جاي تفتهمني هو هذا، والجايزات هم يفتهمونه. اثنين يوصلن يعني؟ ها؟ اثنين يوصلن نفس كل الطرق تؤدي الى سينا. ايه يعني انه مو شخص يستسلم بسرعة هيك شيء يعني هيك. زين هو وين عايش؟ بيا دولة؟ هي عايشه بالنمسا. وانتي؟ انا المانيا النمسا هسه حروب. بعد كم يوم صرنا نساوي؟ لا لا، احب انا ابقى original عراقي. صدق؟ والله وداعتك. انا وانت ما تغيرنا بني، لا لا. المهم. زين سؤال. إيه. جوابات. شو رايك تشيل ال chamber مالتنا وتروح ترجع تشتغل؟ اي والله تنقذني انقاذ مو طبيعي. والله؟ والله ولو القعدة وياك مثل ما الحبة. لا تعطيني دق. يلا. يلا. لا لا، هاي مو ال box يا حبي احلى، حتى شنو ما تاثر. يلا جيب. يلا جايزات تصبحون على خير، انا لازم اشتغل. محمد ما اعرف ايش راح يسوي، يمكن يروح يطبق بالمحطه مال بنزين. المهم guys اتمنى لكم ليلة سعيدة وتصبحون على الف خير. yo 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 جايزات، bye bye. bye bye يا ربع. guys. اخ يابا شلون يسعد هذا مين؟